اخوان السلام عليكم. خفيفه وظريف الان معناش علاش غادي نتكلموا. ما عندك علاش تكلم، لا نتفاو العافيه. انا قلت لك علاش غادي نتكلموا. ما كاين والو. واش تكلم؟ واخا تكلم ما غتقضي والو، ما غادي تقضي والو، لاننا اش بغينا نديرو؟ بغينا نعملو واحد اللائحه تاع هادو المصحات الخاصه، هادو اللي ما يسمونهم بالكلينيك. خصنا نديرو واحد الليسته ديال الفاسدين، الفاسدين اللي كاينين، هادو اللي تيقتلوا عباد الله يبتزوا عباد الله وتيسرقوا. هذا ايوا هادشي. هاد لي كلينيك ولا مصيبه. دابا حنا بغينا الاخوان يكتبوا لينا، يعطينا الاسماء ديال دوك الكلينيك. ماشي تقول لي حقا ما نقول سميتو، ولا تقول لي واحد الكلينيك في طنجه بغا يحسب عليك 6000 درهم ولا هذيك ما تاكلش. قول لنا سميتو وقول لنا اشنا القصه باش حنا نقولوها هنايا. فهمتي؟ هنا غادي نقولها من هذا المنبر، لان هذا المنبر كما قلت لكم شحال من مره، هذا المنبر هو مقر ديال المعهد العالي الملكي تاع السكيريه. وعندنا النميمه نيوز بيست هير، زعما كاين هذا هو المقر ديالها. لان هنايا دابا حنا شنو نديرو؟ عندنا المراسلين ديالنا في انحاء العالم تيجيبوا لنا التبرقيقه. ملي تيجيبوا لنا التبرقيقه تناقشوها وتنصيفطوها لكم، وحنا ما خاسرين والو. فهمتي؟ يكون اللي بغى يكون، فهمتي؟ كيما بغى يكون امير نشوهوه، يكون صاحب الملك نشوهوه، كيما بغى يكون. لا، الانسان اللي ما بغاش يحشم، علاش حنا غادي نحشمو؟ ها؟ لا، قول لي فسر لي ما تكونش، مابقاش تكون منافق. راه عينا من داك المنافق، هذاك النفاق. لان هذاك النفاق ديال عاش الملك نصره الله مابقاش تاكل. قلنا لكم بان هذا السلطان محمد السادس راه ربي سلطو علينا، فهمتي؟ وهذا السلطان نعرفوا باه ونعرفوا جدو ونعرفوا دوك العلويين اللي قيل عليهم في الجغرافيا، في التاريخ، هذوك تنعرفهم كلهم. هذاك داكشي اش خلاو نعطيوه التقار. لان واخا تقول لي عنده فلوس، معلومه عمرك شي سلطان حازق؟ قول لي. وغير القلاويه كان غنى من داك بن يوسف، ولكن ما كاين شي مشكل. علاش حنا نتكلموا مع هاد الحازقين بحال الراميد، بحال هذا بالكيران، بحال هذا اسمه هذا الراميد، بحال هذاك العنصر، بحال هادو القحبه كلهم، بحال هذاك هارف كاست. اشنو تقول لي الرباح لا سيف البندول، كان بحال هما اللي خصنا نحاربوهم. منين جاهم الفلوس؟ منين؟ ولا بحال داك الساجي ديال الضربيده اللي بيع الضربيده كلها. لان هادشي واش خصك تتكلم، ماشي تقول لي هذا كلينيك ولا ما كلينيك. ما عنديش سوق في كلينيك، قلنا سميتو. بحال قال لنا داك ام الربيع، الاخر قال لنا جراده، واحد قال لنا اسمو هذاك اسمو والله ما عرفت سميتو، داك انوال اللي ديال الدار البيضاء. خصكم تسميهم لينا باش حنا نسميهم. فهمتي؟ ماشي تقول لي واحد الكلينيك في الدار البيضاء واش انا ولي ديك الشوافه اللي عندها تصاور ديال عباد الله. لا ماشي هو هذاك. لا، قول لنا السميه حنا نشوفو. فهمتي؟ بحال دابا دوك الناس قالوا لي بحال دابا كاين واحد تيعمل الطاجين هنايا، وهنا كزال تيبيع اللحم خانز، ماشي خانز فود خنوزيه صفر، هذيك بوزنيقه. حنا صحاب بوزنيقه تهنينا منها نهار داروا له طروت. وساعات بوزنيقه عاوتاني هاي تبدا تبان ها بوزنيقه، ها عين العوده، ها عين الحماره. هادشي ولا كثر هادشي. واش عرفتي اللحم زرق؟ ودابا هذاك مول الماكله وقيله ما ناخذوش ذنوبه حداه. ايوا، وهذاك اللي ما عرفوش بين تيبيع اللحم خانز، علاش ما يبيعوا بيجاو شتوه؟ عرفتي اللحم زرق. هذه بوزنيقه عباد الله. اللي تشوف بوزنيقه يقولوا غادي نادي ندير القضيه، غادي نربطوا توقف بوزنيقه تفطر ولا تغدى. ودابا لا، ولات لوطور ما عندكاش توقف، سير ديريكت. اما ديك بوزنيقه ما عندنا ما نديروا بها، نحيدوا ديال ما، ولا حيدنا شحال هذه علينا. ملي غادي يبيعوا لنا اللحم خانز ويجيبوا لنا اسمو لامين تيقول من لامين، وكلهم والقحه بها، كلهم مع وحده. لا ديك شحال، لا داك عين عوده ولا هذه بوزنيقه. ولا ما زدتيهاش نزيد لك حد السوال نتا هو وسوق السبيت وداكشي، فهمتي؟ وسوق ثلاث مديونه وداكشي، كلهم والقحه بها اللحم خانز. نقول لك انا ماشي سوقي، لان هذه الوزاره المكلفه
هاد وزاره المكلفه ما تيفورميوش الجزائر. الجزائر فيها الطفيلين، مشات هي من الجزائر هادو ولاد حريز ومزابيين، كانوا هما الجزائر كانوا بكري، فهمتي. بدا باش الطفيلين ما قاري ما عارف ما والو والو، تيحط لك البهيمه ولا شنو داك الكركاس يحطوك على قدام الحانوت، ها، والدبان كنعرف الدبان تيكون فوق الخريه، داك الدبان الزق ديك الزز هذاك تيمشي لك الخريه حتى هو تيخرط ما في السوق، ما كاينش كابينه، لان حنا ما عندناش المراحل العموميه في المغرب، ما عندناش المراحل العموميه. يكذب عليك كذاب يقول لك عندنا هذه السياسه المسجد ما عندهم حتى قال حاجه، فهمتي. اسمحوا لي، فهمتي. هذوك تجي ديك الدبانه من فوق الخريه فوق اللحم، داك اللحم النهار كله هو معلق تما. ايوا حسين نرجعوا للدين، ايوا هادو وفين النظافه وفين هو السلامه وفين الهيجين وفين المراقبه ولا والو. تيدوز داك الانسبكتور تياخذ حقه ويزيد بحالو، ما تيقريهمش. ماشي اللي يعملوا باش تولي كزاف تمشي دوز امتحان، تمشي تقرا واحد نقولوا 7 ايام ولا 5 ايام، تمشي تقراها تعلموك، يعطوك غير البيسيك، هاد اللحم كيفاش دير، هذا يعلموهم، ها. ومن بعد من مره يجيبوا عاد يمشيو يتعلموا. انا كزاف الدفار مسخين فيه الجنابه، صنانو كي دايرين، ولا في ديك الطابليه سيمانه ولا شهر ما غسلهاش ديك الطابليه، زعما كاين راني كزاف فيها الدم. واش من فيها الدم لما الدم واش ندير الماكله تذبح كي تبيع اللحم، بيع اللحم ماشي يكون فيه الدم. الا كان اللحم مزيان يكون سالم له الدم، تقول لك علاش هذيك اللعبه طلاق هانكين، علاش العلامه باش اللحم يترولاكسا، باش كاع بيا تذبح الحولي ما خصكش تاكل ديك الساعه، خصك تعلقو واحد 24 ساعه باش داك اللحم يترولاكسا، وداك الدم اللي باقي في الحيوان يهود. عاد الغد عاد يمكن لك تقطعو تاكل فيه داكشي، فهمتي. يمكن لك تاكل داخل ديالو بحال دوك الريه والقلب وداكشي والمصرانه، يمكن اللحم لا خصك. حتى عندنا التقاليد يعلقوه، ولكن دابا حنا المغاربه ما عندهمش فين يعلقوه، هما معلقين في الساتيام ايطاج. وكيفاش يطلع الحاول يعلقوا في الساتيام ايطاج؟ ما عندهمش، لان هذاك المهندس المعماري ما قاري تا الوحشاكم. انا نقول لك دابا حيد ما كاين لا حلاقه، كلشي ولا بحال لان ما قاريش، لا قاري في ديك البارلي فرونسي ما تعرف والو. تيبني ليهم البيوت بحال هكا، دير لي بحال هكا بيدك تيهود كله معاك، الحيط تيهود معاك، فهمتي. مع ديك الهيميديتي داك الحيط داك كلشي داك تقولوا لي نتوما المرطوب، اش من المرطوب؟ فعلا راه مرطوب، دير لي بحال هكا يهود كله، شتي. لان دوك المهندسين ديالنا شارين لي ديبلوم من ديك الدوله ديال بارلي فرونسي ولا من ديك فرنش سبيكين كندا، وهذا ويجيو هنايا انجينير ما انجينير وكلشي يخش، البناء يخش، هذا كلشي بغى يعلق ديك الحولي، يعلق الحولي تما يهود ليه السقف كله ويهود الجار الفوقاني. الا مشى يعلق الحولي معاك تقل الحولي يعلقوا، غادي يهود ليه الجار الفوقاني يهود فوقو. ايوا داكشي علاش مابقاش يعلقوا الحواله، داكشي علاش تيقول الحولي حاجه كارم. على ما كارم؟ لانك ما علقتيش، خليش يستراح. ايوا دابا حنا رجعنا في كزاز. واحد صاحبي كزاز قهروا اللحم ولا يبيع بيبي لانه رخيص وصافي. سمحوا لي الى غنشرب قدامكم، فهمتي. سمحوا لي، اسمحوا لي. اللهم نشرب اخويا البيره ولا نشرب داك الماء ديال الاسفي. الماء ديال الاسفي عامر بالمواد، المواد الكيماويه وداك الزبل ديال الفوسفات، قال لك وتقطعوا لنا بالماء. 80% ديال السكان الاسفي ما عندهمش الماء، ما عندهمش الماء، تيقطعوا لهم. ودوك السلطه المحليه تقول هاد القعاد حاجاك ناقص 7%، هذا ما يديروا والو، لانهم كل دائما تسمع شي واحد دوك النواحي ديال الاسفي وداكشي في الحبس تيحكموا عليهم، لانهم مرشي ما تيديروا والو. خونوا البروموناد، خونوا داكشي داروا، لان هذوك السلطه المحليه ما كاينش ليها رقابه. وهذاك وزير الداخليه تا هو داك الفتيت ولا ماشي يقولوا لي هذاك اش يدير؟ ما تيدير تقلبوا تا هو حاشاكم. سمحوا لي اليوم الخميس وغدا الجمعه خصني نفرح والدي على ربي، فهمتي. داكشي علاش ندير دابا انا، فهمتي. انا السيمانه كلها بغيت نبرح وما قديتو والو. واش عباد الله المدينه ما عندهاش الماء؟ المدينه كاسفي فاضحين هكاك دايرين فيها المعمل ديال الفوسفات والمعمل ديال هذا والمعمل هذا. ايوا دابا لا ماء لا حوت،
الحوت كلشي كونتامينيتد في ذاك الاموال. وهذه اسفي شكون اللي يتكلم معايا؟ نتكلم على واش انا برلماني؟ بينا فيها برلماني، مابقاش تشوف فيه بحال هكاك تقول لي تكلم لي على اسفي. اش تاني انا شي اسفي؟ انا اسفي هاني قبل ما يحلوا ديك التاكسي مرات كنا نزع الاسفي وهزنا الصويره طلعنا لحقنا الاكادير وفي الله. دابا يعملوا لها هذيك عين الميكا تيمشيو على مراكش ويزيدوا ممكن الاسفي لا صويره هزوكم الماء. دابا قلبوا على دانير ولا ايزي جيت يبدا يجيبوا لكم طيارات تما كيما دار داك ازولاي. ما عليناش. سمحوا لي راني خصني نشرب واحد شي قال لك هذاك تكلم على الجزائر. ما هذه ثاني قالوا لي يعني كاين ديك بلي منا تا هذيك بلي منا القحط ما تيحشموش بلي منا تا هما. ديك الراجل ديال بلي منا دوزيام ديفيزيون ولا في الملاهي ولا ما الهوات هذاك هما تا هما شنو تما كيعلم لك شي واحد ديك السلطه المحليه تما القحط دايرين السباب ديك بلي منا. وشنو هو هذا الوزير الداخليه؟ ما هي المهمه ديالو؟ شنو المهمه ديالو؟ الناس ما عندهمش الماء، ما عندهمش فين يقراو، ما عندهمش السبيطارات، ما عندهم والو. شنو هو هادشي؟ شنو هو هذه هي العلامه ديال السيبه. غتولي السيبه غتولي وانتوما هي الجاليه اللي يجمع شي فلوس، اللي كان فلوس الشوماج غادي المغرب يبني العقار، يبني اش تبني يا بني بحال والديك ساكنين براكا بنينا وشي حاجه فين يسكنوا ياه. اما باش انت ما عندكش وتبدا تبني في المغرب، اش دير في المغرب؟ زعما كي غتعيش فيه والله الا عشتي فيه والله يشد بابك السكر ولا شدك شي مرض ولا شي حاجه تمشي البلاد ديالك فين الدواء. ما كان فيك غادي غادي من داك الزبل تجمعوا من البركاسات هل لازم مع فريجيدير. علاش يجمعوا لك فريجيدير؟ لان عندنا حنا هنا في اوروبا اللحوم في المغرب تيصوبوهم تيجمعهم لك البركات غادي دير 3 ايطاج. تربيه والو تيزيدوا ليطاج في ديورهم غير قانونيه وتيديروا فوق الباكاج تا هو غير قانوني، باليزه فوق باليزه ولا فريجيه فوق فريجيدار. هادو الجاليه شي عادي. هما تيبغيو يهربوا من المغرب وتيمشيو جايين للمغرب. انت هربتي وحركتي وكنتي غتخرق ودابا بغيت تجي للمغرب تفوح عليهم تقود ريح بلاك تما وصلت الفلوس لوالديك صافي. اش هداك انت شي حاجه مش هذاك صيفط شنو هذاك. وعلى الاخر اشنو هو ملي كان بلادو كان تيشرموا اللي يقطع في عباد الله تيمشي للدول هذوك تيقول الاسلام حنا مسلمين. وملي خويا مسلم بقى بلادك علاش جينا هنا ولا تفهم عليا؟ لا خصني نصلي هنا وحده جالس الصلاه ما سيروا فين تقولوا سيروا. كنتم مسلمين عبدوا في جوجكم وسكتوا. ما تامبوزيش على عباد الله. ما تنساوش راكم ضيوف في اوروبا ولا في امريكا ولا في ديك البرازيل حتى هي فين كاين داك اسمو داك سامي ديال البرازيل. شفتو هاد اليوم ما تيخطبش حكا ما تيخطبش. المهم شفتو خطب له مازال ما خطب. شفتو تيخطب واحد السيرتيفيكا ديال شهاده الوفاه لان البرازيل هما بحال المغرب باش تاخذ شهاده الموت خصك تكون ميت. شتي عاد عطاوها لهم دابا داو من سانتوس داو لهاديك اسمها ريال واش داو تما ما عرفت منين. ماشي سوقي انا نقول لك هاد الجاليه بركه عليكم بركه. تهربوا من المغرب تديروا هذا على خاطر غادي يمشي اش هذاك ما تبني لا ولاد القحابه كثار منك في المغرب. هذوك مسامريه في المغرب راه ياكلوك وياكلوا انت انايا واقيلا. نقول لك ما تقدش عليهم. عرفتي نهار تمرض واش صحابك تمشي عند الطبيب ديال الحمى والدواء والو تمشي للكلينيك يخطفوا لك فلوسك. ولا ما عندكش الكاش ما يداويوكش. وبعدا التشيك خصو يحيدو. حنا صافي التشيك صافي قريب يحيد التشيك صافي. دابا ما كاين لا التشيك لا ما والو. ما كاين غير موني ترانسفير. تهز التليفون ديالك تقول لي شحال عطيه الكونت طق ويمشيو. ولكن الكلينيك ما يقدرش يديرها لان الا دارها غادي يعرفوا الفلوس فين مشاو ويخصوا عليها الضريبه. شتي دابا كاينه التكنولوجيا عندنا في المغرب ولاد القحه بحال هاد الاطباء ودوك موالين الهري اللي في تبع عمر هذوك واحد قال لي ما نتكلمش على الشلوح. لا ما نتكلمش على الشلوح نتكلم على الامازيغ. نتوما واخا شديتوا الاحزاب ديال المغرب كلها شلوح. في ما كان شي حزب فيه شلح ما عدا دوك اليهود ديال غرناطه ولا قرطبه ولا هذوك الفاسين هذوك هما اللي كاين هذيك بركات ولد على الفاسي هذاك هو اللي كاين اللي ماشي شلح. اما كاع الاحزاب كلها شلوح. وتا
السلطان ديال المغرب موشلها من الخنيفره، هو هاد هما تيبغوا الدوله الامازيغيه. اش من الامازيغيه اش ديتوها؟ لا انتم اللي شادين الحاكم، انتم اللي تكرفسوا على المغرب. الامازيغ تيتكرفسوا على البلاد ديال الامازيغ. انا امازيغي يهودي، معليش لا يهودي لا ماشي بحال اليهودي، معليش هاد الامازيغ داخلين هجم وتيسبوها لك وكذا. هما الامازيغ هما اللي دايرين التكرفس في المغرب. اخنو الشفار ساجد شفار، اسمو هذاك الفقيه ديال العثماني الشفار، هذا الوهبي ديال العداله والنداله تا هو شفار، القجر شفار، العنصر شفار. ايوا وكلهم الامازيغ، كلهم الامازيغ، وتيقول بغينا نديرو الامازيغ، وتا واحد فيهم القحبه بغى يطبق اللغه الامازيغيه، وتا واحد فيهم بغى يطبق اللغه. وما ديريناش حق اسمو حق المترجم في المحكمه. لا شي واحد يعرف الشلحه خصهم يديروا له مترجم ويترجم عليهم، ما ديريناش. ايوا شتي هادو باش تقول التمازيغ ما التمازيغ هما اللي حاكمين في المغرب. هما اللي شادين كلشي، وديرين حنا زعما كنا هما اللي شادين كلشي. والله يمشي يحيدوا الامازيغ صافي المغرب اخوا. انا نقول لك تيكتبوا علينا واش الاحزاب كلها والسلطان راه 50-50. السلطان داك محمد السادس هذاك تا هو شلح لي الريف. واش صحابه فهمتي. هما الامازيغ هما اللي مستعمرين المغرب، وانتم العربيه بكوا على هذا. اش تعز انا يشد عزاز قال لكم الامازيغ اللي يشدوا فيها. ماشي سوقنا. شكرا الاخ حمزه، الاخ حمزه من فلوريدا، الاخ الثاني اللي تبرع علينا بواحد التوني. وكاين الاخ عزيز هو الباحث تبرع علينا بتوني. بشويه بشويه تنوليو عندنا الثمن ديال السكره ديال الليل كله. هما جابها كاين جوج تورنيات. واللي بغا كبير يخليها كبيره. حنا غير بشويه بشويه. حنا ما يطلقوا عليه الدعايه اللي تطلب ساعه سيتقولني عندي امك على ساعه هو القحبه. انا قلت لك فلوس الحرام غنمشيو في الحرام، حنا غنشربوا بهم وصافي. فهمتي. ودابا قالك العداله ما العداله اش يديروا مع داك اسمه داك محمد اسمه الكسكاسي ولا محمد هذاك مول الكاسكيطه. هذاك مول الكاسكيطه راه داز 6000 نهار 3 باقي 6000. ايوا نشوفوا قال لك نهار 3 الجاي يقولوا ايوا اذا كان شي عداله راه عيقتوا، هذا خرجوا السيد ولا عطيوه بركه، حكموا عليه بداك شحال دوز 4 شهور، حكموا عليه بعام حيت من 6 شهور وبقى ليه وخرجوا بحالو صافي. بينتو بانكم اللي هذا يعرف ما تقول لك المثال صافي حكمتوا عليه هذا وهذا. ايوا دابا اذا كان شي استئناف خصنا نعرفوا دابا. فهمتي. ايوا هو نتمناو يخرج على هذيك ولادو ومرته مسكين مخلي ولادو. العاده شوف هذا المديمي ولا ما سموه هذا ولا ميدي ولا المديمي. دابا هذا قال لك عطاتو هذاك 50 مليون، قال 50 مليون سنتيم، قال لي واحد 5 المليون معناش عطاوه لداكشي اللي عطوه. كون كان هذاك حقوقي وباغي الحق وهذا وبغى يحارب الفساد ولا قحبه يكتب على عباد الله. اش من الفساد؟ ما كاين الفساد قدك انت يا المديمي. انا ودور في ديال امك انا ثاني عمل لي واحد اسمه هذيك ديال البلوكاج ديال الفرونتيير. لا تقولني عندي امك ودير كاع داك اللي معاك. ولا قحبه ملي كنتي انت راجل تقول يا سيدي الفلوس غنعطيهم الخيريه، غنعطيوهم الخيريه. هاد الفلوس اللي عطنا المحكمه غادي تخرج ديك الساعه قدام المحكمه تقول لك المحكمه عطاتنا هذا حنا سيدي ما حنا ما جينا حنا غير باش نقولوا بان الحق كاين، ولكن الفلوس اللي عطاتنا المحكمه في صالحنا غادي نصدقوها على الخيريه الفلانيه ولا على هذا ولا شتي. ولكن نتوما دايرين التجار، هاد الحقوقيين دايرين هادشي ديالنا تيدعيو عباد الله باش ياخذوا الفلوس، والقضاة تيمشيو معاهم ذاك الفخ. اما هذوك كانوا الحقوقيين هذا بغا يبينوا النقطه ديال لو بوان يبينوا صافي. ملي تربح الدعوه ولا الفلوس غنعطيهم الخيريه. حنا ما جيناش على قبل الفلوس، حنا جينا غير باش نقولوا لهذا راه هذا هو غلط، حنا ماشي غالطين. فهمتي. باش يبين العدل هذا هما دابا غادي ياخذوا الفلوس يديروهم بجيبهم.
شتي انت، هذه عداله، هذه هي العداله. تحكموا 50 مليون ولا 5 مليون ديال الدرهم. اش داروا؟ قال لي ما قال لي والو، قال لي انت قواد ولا زامل ولا شي حاجه ما رضاش بها ومشى عمل بهم. قال لك الحقوق ما الحقوق. هي انت هل دابا عاد عقلي بينا كذا تقوادات كذا في مراكش. الا كنتي مراكشي، هي ماشي مراكشي، مراكش معروفه بتقوادات. معروفه العالم كله، العالم كله تعرف علاش يجوا لها تما. تيجوا باش يشوفوك انت ولا يشوفوا النيبه، تيجوا تما على باش على قبل السكس. الحقوقيين بياعوا شرايه والمحكمه مساعدهم. فهمتي المحكمه هذا لو كان هذا المديمي، اللي كنهضروا هذا، كون كان انا فيه، كون كان راجل وهذا يديك الفلوس اللي عطاتو المحكمه اللي وعدوه باش ياخذها يصدق على شي خيريه. ما تعرفوش علاش ديروا عندنا هنايا، هنا عندكم هما نحن الفوق لتحت قلت ضربات علاش. ما بقاش تكلموا حنا حقوقيين من الحقوق. شنو ملي كنت حقوقي تكلم على المستشفيات، تكلم على المدارس، تكلم على المافيا ديال الاطباء، تكلم على المافيا ديال العقار، تكلم زيد لك المازال. هنا فين تكلموا الحقوقيين؟ تكلموا على هذا السيد اللي تيموت، هذا مول الحانوت، هذا اللي تيموت، تكلموا عليه اللي قال عامل اضراب على الماكله. تكلموا على هذا. شديني واحد غنى اغنيه ديال عاش الشعب وهذا وضربتوه ب3 سنين. هذا الكرينه ولا شنو؟ علاش هو علاش؟ علاش قال عاش الشعب؟ ايوا ما قال والو. قال عاش الشعب. ايوا حتى حنا نقولوا عاش الشعب. ايوا انا اش ديروا لي؟ ديروا لي انا نقول عاش السكيريه. مالا؟ علاش؟ انا دابا الناس مشيت تقصر في السعوديه، مشيت تما نضربوا الطاسه ونحجوا اون ميم طون. ضرب العصفورين بحجر، ياك قلنا عليه في التلاوه العصفورين بحجر. حتى نمشي للحج ومقصر مع صغيري يكونوا الحفاري ويكونوا لي بواط وكاين كلشي. ما حقهم. السيد اخرتهم تا ولا شدوا تا ولا كلشي تيمشي عوج. جا بن سلمان قال لا خصنا القصاره، بغى هذه قصيره، هو تيعجبو القصاره. هو داك اسمو ديال لبنان، هذاك ولد خالته ديال لبنان، والسلطان ديالها تا هما كل واحد مره بواحد لابواط ينشطوا مع راسهم. علاش لا؟ راهم بحالكم بحالي تا انايا. فهمتي؟ زعما كاين السلطان ما يخرجش يقصر، ولا رئيس الدوله ما يخرجش يقصر، ولا هذاك ديال حامي القباء، ولا حامي ذاك المقر ديال النبي هذاك، اش تسموا ما عرفتش يسموا هذاك، تا هو ما خصو يخرج يقصر. علاش لا؟ علاش زعما كاين حرام ندخل الكباري؟ حرام؟ لا ماشي حرام. كاع علاش المغنيين انا ما نغنيش في الكباري؟ وفين غتغني؟ غتغني عندي هنايا. فرانك سيناترا تيغني في الكباري. فرانك سيناترا، دين مارتن، زيدك مادونا، إلتون جون، إلفيس بريزلي تيغنيو. فين تيغنيو؟ دابا في الكباري لاطيلات. ايوا لا حلالك بغا. لا انا عندي قيمه ما نغنيش. فين تغني؟ يلعب عندك اخي كذا النفخه ديال الحشك ديال حبي. ما نغنيش قول يعني. شنو هو؟ علاش نتكلموا عليه؟ ما عندك ما تتكلم. قال لي واحد مشيتي للحج يشدوك، لان كاين هذيك اتفاقيه ديال باش يعتقلوني. يا سيدي اذا كان حاطين سميتي في السعوديه باش يعتقلوني، انا غادي ربي غادي يعفيني من الحج. بغيت نمشي ليه ولا اسال سبيلا، ومن استطاع اليه سبيلا. ايوا سيدي انا عندي الاعفاء من العش، لان قال لك هادو المغرب ديري عليا باش يشدوني، بحال هذاك اسمه داك حمزه مون بيبي. هما يقولوا مون بيبي ماي بيبي، مانيش بحال هكا. دابا هما اللي قوله معاهم يديروا البحث. دابا الانتربول اللي خدامه مع المغرب، والعداله خدامه مع الحقوقيين. صافي هادشي اللي ولي دابا حنايا. ولكن غير الحقوقيين العداله مخدمه معاهم وصافي. اللي دار اللي يطلع للحي الحسني يعمل شكوى وصافي ويسجل لوكيل الدوله. ولا هذيك وكيل الدوله الضرب اللي ما قداش لهم تيطلع عند شي وكيل الدوله شي دوله اخرى في شي مدينه اخرى. تيعملوا الدراري يدعوه يبقى يدعوه من المدن للمدن. هادو الحقوقيين الدوله دارتهم. هادو القحاب، هادو تقول لهم القحاب باللغه العربيه الفصحى.
وحنا قلنا لكم برك علينا من الحزاق، برك علينا من الحزاق، عينا منكم عينا منكم. فهمتي؟ تصدع عليا كري. شحال من عام حنا نطالبوا، العام كله حنا نطالبوا بمحاربة الفاسدين، شبعنا قرارات وشبعنا جطو، وتا شي حاجة ما كاينة والو، ما كاين والو، ما كيعمر ما تيحكموا عليهم. ضرب الفلوس وما تخافش. لأن السياسة هذا هادشي اللي باغيين هذا. دابا هما باغي تنوض الفتنة في المغرب. دابا جابوا لهم هذاك كورونا، راه خدامة حسي مسي وساكتين عليها. راه عندنا كورونا على الجهل، فهمتي؟ كاينه كورونا، وعندنا هذاك اسمو الاطباء تيقتلوا فينا من هاد الجهه، الجزاره تيقتلوا فينا من هاد الجهه باللحم هذاك. هذوك صحاب العقار تيفقسوا فينا، تياخذوا لنا فلوسنا. موين الطاكسيات ما تيبغيوش يهزونا، يخليونا نتكريسيو. ايوا فين ما مشيتي، فين هذه السياسه ديال الدوله باش يقتلوا ينقصوا منا. اما يفقسوك ولا يسمموك ولا هذا ولا هذا، ولا كنتي في اسفي يعطوك الماء، يعطوك الماء مسخ، المسخ باش تمرض، فهمتي؟ واش هذه سياسه الدوله. هذه سياسه الدوله. الملك في اكادير تيضيع وقته تما في اكادير، المشاريع من المشاريع، ولكن المشاريع والو، غير يدخل هو يشد ديك الطريق اللي غيديروها ديال مراكش، يشدها وصافي بقى لها مشاريع. يقسموا الفلوس، وديك اللافته ديك اللي كاتب لك رئيس العماله ولا شنو، يحيدوا من داك الشرجه وصافي. والبولات كما قلنا لكم يدخلوا من الديبو، ديك الرامبو يحيدوا من داك الكياس، يرجعوا للديبو تا يخلى بحفره، والشجار ولا كنخليه يديو القنيطره لبلاصتو. وما كاين والو. الشلوح تيتعداو على الشلوح، وديك واحد عاش على الشلوح باش عاد كراك. شنو انت اش خداو لكم تما في اكادير؟ يلاه اش خدا لكم هذا العثمانيه، اش خدا لكم اخنوش، اش خدا لكم شكون الاخرين اللي انتم عندكم اللي عندهم هذا، اللي عندهم اش خدا لكم العنصر، اش خدا لكم هذا؟ والو، ما خداو لكم والو. خربوكم فهمتي؟ خلينا تصد عليك الله يرحم باك. لكن اخوان ما تنساوش تشريو ديك الروز، ديك الورده، شروها العيالات ديالكم ولا الرجاله، ماشي بحال كلشي. حتى ما غدا فالنتين، فالنتين داكشي علاش المراكي وهذيك الحاجه بيلا ما بالوش ليهم نهائي. صافي غادي نسد عليهم، صافي ما بالوش دابا. تيعيشوا داك الهانيمون، شهر العسل. من بعد يجي داك الشهر الاخر. معليش الاخوان المغاربه ما تنساوش تشاركوا في هذه القناه وتابوني وسبسكرايب، شير، بارطاجيو، وفرقوا بعضياتكم. اعمل لايك ولا اعمل ديسلايك ولا دير اللي عجبك، واعمل ديك الام الا ما عجبكش الحال بوسني، انا بوس هذيك. وصافي هادشي كذا خوتنا. انا غندير لكم الصفاره كذا باش نديروا القانون. Your last order at the bar please, your last order. هذاك مول الكاميو راه تيمشي يعمل اتفاقيه مع الناتو. شوفوا الناس في كندا مع داك الهاد ديال الناتو. واحد الكولونيل تما تيوجد واقيلا يعمر لك الكاميو عرفتي بديك الاسلحه. واش الطريق يدوزو على فلوريدا ويهز مع الزوز ويزيدو. داك الكاميو راه مشى عندك ديال الناتو، داك الحلف الاطلسي. مشى عند داك الكولونيل اسمو شي حاجه. مشى عنده هذاك العذراوي بالكاميون. راه غادي يقود علينا دابا حنا دابا يسحبونا حنا اليوتيوبرز. تنقوموا بشي مؤامره. وانا بعيد عليكم اخويا، انا في الانجليز ودار بيا البحر، فهمتي؟ ما عندي منين نسلت. انتم اللي في كندا دوزو من تما، دوزو من كندا، دوزو اسمها ديك فلوريدا وتقطعوا دوزو للمكسيك، ومن تما تخرجوا من دوك لي بي هذوك لوراغواي ولا باراغواي. دوك اللي حق دور المغرب دور معاهم $1,000,000 باش ينساو البوليساريو. ايوا وانتم شفتوا غير المغرب تدور، ما شفتوش الجزائريين شحال من مليار عطاو للدول هذا، والقذافي شحال من مليار عطا لي بي كومونيست على قبل البوليساريو كاع ما شفتوها. شفتوا غير المغرب دور مع الباراغواي ولا لوراغواي بواحد $1,000,000. خلينا من الدعايه الله يرحم. تصد عليا كاري يلاه خويا يلاه سيدي شويه دريكان بيسو بليز تصدوا عليا كاري. تنجي هنا باش نستريح مع راسي. يجبدوا لي المشاكل هذا، يجبدوا لي العذراوي ويجبدوا لي هذا ويجبدوا لي واش. انا سوقي المغرب عطيه الرشوه ما عطيش المغرب. هادي حنا في شكون علمنا الرشوه؟ المغرب.
صافي خويا يلا جمع ندير لكم الناقوس والسلام عليكم. ما تنساوش غدا راه فالونتاين. هابي فالونتاين النساء ديالنا، هابي فالونتاين. راه ما صدفتش لكم نجيب لكم النوار فهمتي، خصنا نجيبو يكرم فهمتي. Good night and God bless.